السلام عليكم البنات ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات جبت لكم ماسك العيد من اروع ما يكون، ماسك اللي يغنيك على جميع الماسكات اللي غادي ديريهم. فيه مكونات زوج فقط، يولي الوجه بلاره، يولي الوجه ضاوي، يولي وجهك منور. هذا الماسك يا البنات نستحقوا فيه الحمص. نجيبو حمص نشروه نشمخوه وندوه به بالماء هذاك اللي فيه، ندو شوية حمص شوية ماء من هذاك اللي شمخنا فيه، ونديروه في mixeur ولا hachoir ولا اي حاجة اللي نقدروا نطحنوا فيها، نطحنوها هكذا بهذا الشكل هكذا. ومن بعد نجيبو حاجة هكا نصفو فيها، نجيبو فينا ولا اي حاجة نصفو فيها، لازم نسحقو غير الماء تاعه هكذا بهذا الماء. هذا الماء نضيفو له ملعقة مايزينا، الماء الحمص نضيفو له ملعقة نشا هكذا بهذا الشكل. هكذا وندهنوه على الوجه ونخلوه حتى ينشف ونغسلوه. وتقدري تزيدي معاه حبه فرماج ولا yaourt nature، ولا تزيدي معاه اذا عندك الرايب، اي حاجة من هذو تقدري، وحتى تقدري تزيديهم كاع مع بعض وتزيديهم في هذا الماسك وديري. والله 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 غير راني نحلف لكم على نتيجته من اروع ما يكون. يعني كي ديريه ديريه نهار قبل العيد والله يبقى وجهك ضاوي. راه ماسك من اروع ما يكون، جربيه وردي لي الخبر. ان شاء الله يكون نال اعجابكم هذا الماسك، واللي مازال ما اشتركتش في قناتي نتمنى منها الاشتراك فضلا وليس امرا.